شوفوا guys، كومونديت هاد la plante باش نحطها هنا في ال coin، بصح شوفوا مع la livraison sûrement هاد الاخر تاعها، هاد الحجر اللي هنا طار كاع. شوفوا، وانا لو كان نخليها هنايا في الارض ليلي راح تبهدل بيها، donc خممت نبدلها مع la plante تاع الصالون. راح نبدلها مع هاد la plante، donc نحي هادي نحطها لتم، وهذيك الجديدة نحطها في هاد ال cache-pot. يلا هنايا في هذا الحيط تاع الكوزينة ما على باليش واش راح ندير فيه، مازال ما مصلوش حل، لازمني نعاود نخمم في الديكورات اللي نحطهم. en plus ما حباش نحط حاجة قادرة حاجة شغل تكسر، parce que راكم تشوفوا سما لازم حاجة تاع بلاستيك ولا ما على باليش est-ce que ندير décor le thème تاعهم تاع الكوزينة ولا I don't know. So هذا راه قاعد هكا فارغ le temps نصيب حل. هذا وين كملت العشاء، غسلت الماعين، قلت ندير nettoyage de peau، نقي شوية وجهي، والله غير عجزت نروح نضلي نخرج وكاع باش نروح ندير nettoyage de peau. مادام عندي les produits تاع نيفي سكين في الدار، يعني عندي كامل المتطلبات باش نستيكي وجهي، قلت وعلاش لا. اللي مازال ما سمعوش ب la marque تاع نيفي سكين، راهم دايرين واحد ال pack جماعة فيه ثلاث صوالح، دوك نوريلكم، تبعوا معايا دوك نوريلكم حاجة بحاجة، ومن بعد نروح نديرو nettoyage de peau تاعنا. الحاجة الاولى في le pack كاين هاد la spatule اللي تنحي les points noirs والوسخ من الوجه تاعكم. كاين فيها هادو زوج، وحده تاع ال gommage وحده تاع l'hydratation. donc تخدم بال vibration، تبلاصوها هادي. bon كي تنحوا les points noirs تنحوا بالحديده، و ça dépend ال mode اللي راكم حابين تستعملوه. donc تشعلوها وتخيروا le mode دير la vibration. Voilà، دوك نستعملوها مع بعض. الحاجة الزوجة كاين هاد brosse cleansing، هذه اللي تنيتواي la peau تاعكم، donc تستعملوها مع gel nettoyant. وكاين هاد ال chargeur تاعها، شوفوا donc اي كاع les produits في ثلاثة عندهم les câbles تاعهم، donc يتشارجاو. واخيرا كاين هذا l'épilateur sourcils تاع الحواجب. انا وحده من الناس ما نعرفش نطراسي حواجبي وحدي ونخاف نستعمل اي اداه اخرى، donc هذا vrai راه مساعدني بزاف وسهل الاستعمال وينحي très très bien. اول خطوة نحي les points noirs ونستعمل هذه la spatule. بصح هذه باش تستعملوها لازم ديروا كيفاش نقولوا la vapeur، يعني لازم مسامات يتفتحوا، وعند les salons كاين هذيك العفسة اللي تخرج la vapeur. بصح حنا شنو راح ندير؟ حمام بخاري، واسمو راح ندير حمام بخاري في الدار. تبعوا معايا واش راح ندير. سيدتي احكمي باسينه تكون نقية bien sûr، حديري وجهك فيها، نعمروها بالماء سخون، ومن بعد ندير سربيته ونغطي ونقعد فيها حتى المسامات يتفتحوا. المهم دوك نوريكم كيفاش. Goodbye guys. قريب مغميت. Anyways normalement راهم تحلوا شوية المسامات، donc راح نبدا نستعملها. تبقاو مكليكين عليها هكا. عندي يوم يدمعوا guys. Normalement شوفوا ايو نوريكم هكا من البعيد. Bon ما يشتبه بزاف parce que انا اصلا la peau تاعي ما تلايمش الوسخ بزاف وما يديرولهاش les points noirs بزاف، à peine يديروا لي شوية في نيفي، donc على هذيك نحيتهم. I don't know if you can see، بصح شوفوا كاينه شوية لهنا. Voilà دوكا واش راح ندير؟ راح دوكا نغسل وجهي بال gel nettoyant وراح نستعمل هاد la brosse. Donc تشمخوها شوية ومن بعد تحطوا فيها ال gel nettoyant تاعكم وتشمخوا وجهكم ثاني دقيقة وتشعلوها، هاي vibrer donc، وتغسلوا عادي بال gel nettoyant في حركات دائريه هكا باش تنقي لكم مليح المسامات. هذه la brosse تقدروا تغسلوا بها يوميا، يعني شتو كي تجو تغسلوا وجهكم بال gel nettoyant تستعملوا هاد la brosse. اما هذيك la spatule ماشي كل يوم، OK، تقدروا ديروها باليش انا خطره في 20 jours ولا ça dépend البشرة تاعكم. كيما انا ما يتلايمش كيما قلت لكم الوسخ بزاف، donc نديرها nettoyage de peau نحتاجو خطره في الشهر ولا خطره في الشهرين، و ça dépend الا عندكم سواء كان نساء ولا رجال. كاين الرؤوس بيضاء، على بالكم الرؤوس بيضاء ولا السوداء، donc تقدروا تستعملوها كل ما تشوفوا باللي عاودوا خرجوا لكم وكامل عاودوا استعملوها، نحوهم كامل. donc كيما قلت لكم ديروا حمام بخاري باش تفتحوا المسامات باش تجيكم سهلة انكم تنحوهم. Voilà، راح نشلل وجهي دقيقة. كملت la partie لهنا تاع salle de bain، donc نروح ل chambre تي باش ندير la crème hydratante، en même temps ندير ماساج بهذه بال spatule باش ندير la crème hydratante بها. يلا يا الخيمات كيفاش تحوج بالما، شوفوا. Alors دوكا نروحو la partie تاع l'hydratation. Donc نفسها راني مسحتها، mais راح نعاود ن désinfecter ها قبل ما نستعملها، وراح ندير هاد la brosse، appliquer la crème hydratante تاعي عادي ونمشيها à peine، نمشيها ونروح نزيد وحده وين يشعل الضو هنا في moisturizing في الوسطانيه. Guys، شوفوا وجهي كيفاش رجع. شوف انا غير نشوف نيفي يبدا يبري ويبان نقي، ماشي يبري مزيت، يبري تاع هكا يبان نقي، يبري تاع ما فيه والو، نعرف بلي خلاص وجهي راه نقي. I'm in love، I'm in love، I'm in love. So حبكم الحاجة الشابة كامل في هذا ال pack اللي راهم دايرينو نيفي سكين، انه كيما على بالكم شوفوا لو كان تشرو par exemple كل produit وحده راح تجيكم غالية، و même كاين سما d'autres marques وين يبيعوا هاد les produits بزاف غاليين. اغتنموا الفرصة من la promo اللي راهم دايرينها نيفي سكين اللي صالحه ل 24 ساعة فقط، وين هاد le pack اللي فيه هاد la spatule بها هادو الاخرين تاعها، هاد la brosse وهذا تاع les sourcils. Donc imaginez هادو les 3 produits في 3، imaginez شحال يديروا في 3، 475. ماشي هادي وحدها، ماشي هاد la brosse وحدها، وماشي هذا وحده. شوفوا جايين الثقال، ال qualité تاعهم بزاف شابه. Donc le prix هذا vraiment راح تلقاوه في حتى بلاصة اخرى. En plus هذه promotion يعني صالحه غير لمدة 24 ساعة فقط. Donc خليكم le site لهنا تاع نيفي سكين باش ديروا la commande تاعكم. And trust me guys، العرايس البنات en général اللي يحبوا يتهلاو في البشرة تاعهم، ننصحكم بهادو les 3 produits parce que هما الاساس تاع الروتين. La brosse وعندك هذه شوفيني فيك فراي بري سيداتي، شوفي شوفي. Donc voilà guys، نخليكم le site لهنايا باش ديروا la commande تاعكم. شاكي تخبزي درنا في محاجب. خبزي. نبداو اولا، انا خيرت اللي يجي فيهم زوج، شوفوا وين يخلص الاول يبدا اللي تحته. عجبني هذا ال style اكثر من اللي كيجي واحد، donc شفتهم هكا في بينترست عجبني هادو. بعد ما خيرت ال idée رحت خيرت la couleur. كما كنتو تشوفوا في هاد la photo الحيط راه في ال gris، يشبه شوية الحيط تاعي تاع الصالون، bon تاعي plus clair عليه، mais شوفوا ال blanc مع ال gris كيفاش يخرج top. Donc خيرت la couleur في ال blanc parce que كاين بزاف les couleurs تاع les étagères، donc بانت لي بلي ال blanc يخرج بزاف شباب من هاد la photo. نروحو دوكا كيفاش نديكوريهم. Donc ديت بزاف inspirations من بينهم واحدة من هادو. شوفوا هادي la plante اللي راهي هنا عجبتني، ما باليش bon اولا اللي راهي طايحة هذه اكيد parce que في بينترست لقيت كامل les étagères يجي فيهم هذيك la plante اللي طايحة، donc حوست عليه كتبتها في la liste. الحاجة الزوجة la plante الزوجة هي شوفوا في ال blanc مع الخضوريه هذيك جات شابه، donc درت في la liste plante صغيرة يكون ال pot تاعها في ال blanc تكون خضراء. ثم les vases، شوفوا هادو المدورين راهم بزاف tendance، وين ما نروح في Pinterest نلقى هادو المدورين، راهم everywhere. donc درتهم في la liste. هادو اللي يجو زوج برك، انايا ما نقدرش ندير هادو les couleurs كما راكم تشوفوا. donc ديت ال inspiration من Pinterest ودرت bien sûr في ال blanc. donc خيرت تقريبا كلش لازم يكون assorti، انا اصلا ما نبغيش نقوي les couleurs. donc عندك ال blanc، ال gris والباج، ولا الحاجة اللي تشبه للنوع تاع اللوح اللي راه عندي في الصالون اللي يجي clair. واخيرا كامل les photos تاع les étagères يجي فيهم les cadres هادو اللي لقيتهم في Pinterest. وعجبني بزاف هذا ال style تاع ال boho، اسمه boho aesthetic paintings، لقيتهم في Pinterest، حوست عليهم في الانستغرام. bon انا في الاول كومونديتهم le cadre تاعهم في ال blanc، لكن غلطوا لي، ما على علاش ما بعثوهم ليش في ال blanc، بعثوه لي هكاك في ال bois. بصح it's okay، خرج زين، parce que كيما قلت لكم اصلا ما عنديش غير ال blanc فقط في الصالون كيما شفتوا. المهم هكا عرفتكم برك كيفاش راني. We give it so far 104 hours, I'll have it done. You need the power of the presidency to do it. But you won't say that you want Ukraine to win. You know what I'll say? I'll